السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحة جيدة يا رب. وانتم تشاهدوا معايا هاد la vidéo تاع نهار اليوم. هنايا البنات شوفوا هذا باش نشري la fraise، ما عندهمش اللي القروع اللي يعمروا فيهم، دار لي في عطاني هكا في gobelet. المهم عليه، هنايا نجو واحد الوصفة اللي بزاف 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 رائعه. شوفوا gâteau sec بصح بنين بنين، يحمر الوجه. تنجمي ديريه في حفلة نجاح، في هكا اي مناسبة عندك في دارك، ولا تنجموا تشربوا به قهوة ولا اتاي تاع العشيه. نتوما احرار. هنا نبداو وصفه اليوم اللي فيها ثلاث حبات نتاع البيض. ها هو البيض، عندي ثلاث حبات نتاع البيض، عندي رشه تاع الملح، كاس سكر عادي، وعندي la vanille. المهم la vanille مع الشوكولا والكاكاو تعطي ذوق بزاف شباب. اللي ما عندهاش نجم تستغنى عليها عادي. عندي flan chocolat اللي ضروري في هذه الوصفة، وعندي كاس زيت كما راكم تشوفوا الزيت قدامي. عندي معها 4 مغارف تاع الكاكاو كبار، وكاكاو من الاحسن يكون بني. انا عندي الاسود، غادي نستعمل فيه مغرف ولا زوج، هذا ما كان مغرف الزيني، باش ما تخسرليش اللون نتاع الكاطو تاعي وما يجيش مر. كما تعرفوا الكاكاو الاسود يجي مر، ماشي كما الكاكاو البني يجي حلو وبنين. عندي كاس تاع المايزينا، ها هي قدامكم، هذا ما كانوا sachet ونص مغرف صغيرة sachet، ونزيدوها نص مغرف صغيرة واحدة اخرى فوق ديك ال sachet تاع خمارة الكاطو، ونجمع بالفرينه ونتحصلوا على اروع كاطو غادي نحضره معكم اليوم. بسم الله على بركة الله. نبداو، نبدا بالبيض. رشه تاع الملح ما ننساوهاش، وكاس تاع السكر عادي، كاس ناقص un doigt ولا deux doigts. parce que ال flan نعرفو تاني ال flan حلو، حتى ال flan فيه السكر، نقصوا كمية السكر. شوفوا انا نزيد عاد نقص هكا. شوفوا هي normalement كان عندي الكاكاو البني نزيد ندير نص كاس، mais معليش ندير هنايا parce que عندي الكاكاو مر، الكاكاو الاسود، وال flan اكيد ال flan حلو. ندير معاها هذه، ندير نهز منها 2 مغارف نتاع ال flan. ندور على المغرف، سمحوا لي البنات. المهم اليوم بغيت ندير لكم هذا la vidéo بدون مونتاج على حقيقته. يعني المغرف الاولى والمغرف الزاوجه يكونوا عامرين bon مليح. لا ضعفتي الكمية ديري sachet كاملة. ونضربوا هاد المكونات مع بعض حتى يذوب لنا هذاك السكر والكاكاو، ندخلوهم مليح في البيض. ما ديروش ال batteur البنات، parce que هاد الوصفة ما تبغيش ال batteur. علاش؟ من بعدا تجي دير واحد العشرة فوق في الكاطو نتاعك تستعملي. هنا بعد ما داب لي السكر وداك الكاكاو، بعد ما داب مليح هذاك يعني نساجم الخليط نتاعي، نزيد كاس تاع الزيت، نزيده على دفعات. ماشي البنات ديريه ضربه واحدة تقلبيه ضربه واحدة، لا ديريه هكا كشغل خيط وغير بشوي بشوي، هو ما نقلعش يدي من تخلع، يعني نحرك ونزيد في الزيت باش هذاك الزيت يدخل مليح في العجين تاعي ولا في الخليط نتاعي. ومن بعد نزيدو المكونات الاضافية الاخرى اللي راها باقية. هاد الكاطو البنات ساهل وبنين ويحمر الوجه، وتنجمي ديريه باي moule عندك ولا اي طابع عندك. انا استعملت هذا الطابع تاع الورده، راه يجي بزاف شباب. gâteau ال flan هذا يولي gâteau ال flan، هذاك ال flan اللي نديروه فيه يعطي نكهة بزاف شابه، والقوام كذلك. هنا يبان لي الخليط شوية. انايا كان عندي هذا الكاكاو الاسود، نتوما من الافضل تستعملوا الكاكاو البني، هو اللي يعطي الذوق شباب واللون كذلك، اللون يجي ثاني شباب. هنايا زدت له شوية كاكاو، يعني زدت نص مغرف. راكم عارفين كاطو الكاكاو كيطيب يزيد يشهاب، ما يقعدش نفس la couleur اللي تعجبني بيها. هنا زدت له، تزيدي كاس تاع المايزينا ونخلطه مليح، ندخل ديك المايزينا مليح في الخليط نتاعي. شوفوا هاد الكاطو يا البنات ساهل ساهل ماهل، في وقفه وانتي درتيه. la recette دسوها في عينيكم، تحقوها مناسباتكم، الاعياد تحقوها. تنجموا ديروها حتى لهاد الدخول المدرسي، علاش لا. الصباح وليدات كيتقهواو بدوك القويطويات، الله الله والله روعه. وهنايا عندي sachet ومغرف ونص مغرف صغيرة كما راكم تشوفوا. المقادير البنات كامل راكم تلقاوه هنا، نكتبه لكم كامل، مكسوها هما مكتوبين على الشاشة باش حتى وحده ما تتلف لها. وحتى اذا تعياي تفرجي la vidéo ديري capture ودي la recette وجربيها بالصحة والراحة. المهم للاستفادة ماشي للفرجه. هنايا بديت نضيف الفرينة ونخلط هذيك ندخل هذيك الفرينة حتى نتحصل على عجينه. كعرف عجينه الصابلي عادي، تحصلي على عجينه الصابلي عادي، ولكن ما فيهاش الزبدة. هاد الكاطو غير بالزيت وال flan. داك ال flan هو اللي يعطينا نكهة للكاطو، ما يقعدش بنة الزيت. وهذاك نجمي هاد la recette ديري ب flan تاع la vanille، ديريها بيضة بال flan تاع ال fraise، وديري لها تزيديها شوية l'arôme تاع ال fraise، تجي تاني fraise، ذوق ال fraise. المهم الذوق انت اختيار لك. تنجمي ديري تاني واحد ال goût كنت جربتها فيها flan تاع ال banane يا البنات، يجي شباب شباب بزاف. flan ال banane وديري l'arôme تاع ال banane مغرف صغيرة وتكملي عجينتك عادي كيما راها هاد العجينة تكمليها، غير واش ما ديريش كاكاو. ها هي حتى جمعنا العجينة تاعنا، هذا هو القوام اللي تحصلت عليه. شوفوا عجينه صابلي تقولي عجنتها بالزبده ولكن هي غير بالزيت. تبعوا غير المراحل تتحصلوا على هاد النتيجة. هنايا نمشي نخدمها عادي، نجيب هاد السفرة ولا هاد الطوانسيري هذا تاع طوابل، ونبدا ندير شغل نورق عليه هذيك la pâte نتاعي. تساعدك بزاف في الخدمة، même في هاد ال moule ضرورية، هاد الطوانسيري هذا ضروري في هاد الطابع اللي راني باغي نخدم به، parce que يلصق، يكذب عليك الكاذب يقول لك رشيه بالفرينه، يلصق. بغات بالزبده la pâte بالزبده ولا la pâte بالزيت يلصق. من الاحسن نستخدمو سوفرال، من الاحسن نستخدمو هاد الطوانسيري تاع طوابل ونخدمو به بهاد الطريقة. نطبعو فوق الطوانسيري اللي راه فوق العجينة، ومن بعد ما نقلعوش طوانسيري، نقلبو هكا ال moule، هذاك ال moule نخلوه بعجينته بالطوانسيري ساعة، ونبداو نضغطوا على داك العجين في ال moule باش يدي la forme نتاع ال moule. فهمتوا البنات؟ déjà هاد la recette راني كنت درتها معاكم، ماشي la recette نفسها بصح هاد الطابع هذا كنت درته معاكم في les recettes نتاع كاطو العيد. درت معاكم هذا الكاطو وريتكم طريقه كيفاش تخدموا به، parce que انا كامل اللي شفته يخدموا به في اليوتيوب وفي الفيسبوك تيك توك كامل شفتهم يخدموا، يقول لك رشي بالفرينه وخدمي. انا رشيت بالفرينه، غطسته في الفرينة، يلصق. بصح بهذه الطريقة يجي يدي الشكل شباب ويجي باين، وهو بعد ما طاب شوفوه امامكم ما يمشي ما يدي forme ما والو. هنايا بعد ما جبت هنايا ال confiture تاع ال fraise اللي لصق به الحبات، وعندي هاد الطابله تاع شيكولا نتاع دادا. انا نخدم بدادا بزاف، ندي منها واحد 100 غرام، 100 غرام هكا. شوفوا هذه 100 غرام. المهم هذه 100 غرام كي تذوب نزيد لها مغرف زيت ونبدا نحطهم في هذاك ال vide اللي راه الفوق في هذاك الثقب اللي راه في الكاطو نتاعنا الفوق، نعمروه بالشيكولا. تنجمي تعمريه بال confiture كيما تنجمي تعمريه بالكراميل. المهم المتواجد عندك تعمريه به. هنايا عندي هذا ال confiture تاع المربى، نتاع ال confiture تاع المربى عذرا، ال confiture تاع ال fraise هو اللي نعمرو به كسميته، يعني كيما نقولوا نلصقوا به حبه مع حبه، نلصقوا به هذاك الكاطو نتاعنا. الهضرة راها ماشية، عذرا للبنات. المهم نخففه شوية بالمزهر ونحاول ونبدا نلصق به الكاطو نتاعي، ومن بعد التزيين اختياري، نتوما كيفاش بغيتو تزينوه. قلت لكم تنجموا ديروا غير هاد ال confiture بلا ما تزيدي حتى اضافات، ولا غير هكاك وديريه فوق دوك الثقب تاع الكاطو. كيما تنجمي ديري شيكولا، كيما تنجمي ديري كراميل مكسرة مع مكسرات ولا.